السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة تسمين الخرفان ودليل المربي. النهاردة بنتكلم عن مشكلة بنسأل عنها كتير، وهي ما أسباب الكحة وما علاج الكحة والسعال عند الخرفان عند الأغنام على وجه العموم. إن شاء الله مش هنطلع من الفيديو إلا ما نكون وضحنا ما أسباب هذا المرض لتتجنب أعراض هذا المرض وتتجنب أسبابه. ايضا مش هنطلع من الفيديو ان شاء الله دلينا على العلاج الصحيح بالعلاج الطبيعي والعلاج الطبي. اسمع الفيديو للنهاية حتى لا تتفلت منك المعلومات. يلا بينا ندخل في الفيديو عشان ما تملش منه. اول شيء هنتكلم عن سبب هذا المرض. من اسباب هذا المرض ان هذا المرض منتشر عند كثير من مربي الاغنام، وكثير من الناس يبحث عن علاج هذا المرض واسبابه. من أسبابه هو الجهاز التنفسي. والجهاز التنفسي عندما يمرض أو يلتهب يحدث عند الأغنام ضعف في وزن الخراف، وبكده العلف لا يستفيدون به، لذلك لقدر الله قد يؤدي إلى تلف الحيوانات وموت الخرفان. احنا كده قلنا أسباب الكحة والسعال عند الأغنام هو الجهاز التنفسي، وهو بسبب الالتهاب الرئوي الذي هو فيروس وبكتيريا وظروف في البيئة. هذه الظروف البيئية قد تؤدي إلى ديدان الرئة المعروفة بديدان الرئة لدى الأغنام، وهو ينتقل إلى الخرفان عن طريق المراعي. الخروف بيرعى في الصحراء أو بيرعى في أرض ماء، فبيأكل حشرة أو شيء فيه بكتيريا في أمعائه، ثم تنتقل من الأمعاء إلى مجرى الدم، أي هذه الحشرة وهذا الفيروس الذي دخل الأمعاء، ثم ينتقل بعد ذلك من مجرى الدم إلى الرئتين، ثم بعد ذلك يتضخم المرض، ثم يكبر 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 عند الخروف، وبذلك يكبر هذه الحشرة وتتغذى في الرئتين، ثم يظل بذلك يكح والسعال، ثم ينتقل هذا المرض إلى الرئتين، وبعد ذلك تتغذى هذه الحشرة في الرئتين وتكبر وتتعظم في داخل الرئتين، وبذلك يكح الخروف ويسعل إلى آخره. من الأسباب أيضا، أنا عايزك بس تكمل الفيديو للنهاية عشان هنقول العلاج في آخر الفيديو، العلاج الطبيعي والعلاج الطبي، بس اسمع الفيديو للنهاية عن الأسباب التي تؤدي إلى هذا المرض عشان تتجنبها. قلنا السبب الثاني إنك بتعطي الخروف جرعة فموية خطأ، فبذلك يحصل عنده تشنج في الالتهاب الرئوي، ثم التهاب في الرئة، ثم بعد ذلك الحشرة التي في الرئة تتغذى عن طريق ضعف الرئة بهذا الشرب الذي أنت أعطيته خطأ. أيضا الازدحام الشديد لدى الخرفان في درجة حرارة عالية وهم مزدحمون، وبذلك يفتحون أفواههم إلى الأتربة والغبار الوسخ، فيدخل داخل فتحة الفم، وبذلك يحصل تهيج في بطانة مجرى الهواء، ويسمح بذلك البكتيريا بالنمو. البكتيريا الداخلية داخل القصبة الهوائية عند فتح الفم مع الأتربة والأوساخ وإلى آخره يحصل ضعف في هذا المكان، وتكبر البكتيريا في هذا المكان. يبقى هي ديت الأسباب يجب أن نتجنبها. بعد كده نتكلم عن العلاج بقى نبدأ بالعلاج اللي هو العلاج الطبي. ولذلك قبل العلاج عليك أن تعزل الخروف المصاب بالكحة والسعال في مكان منفرد لوحده، ثم بعد ذلك تأتي له بالمضاد الحيوي الذي هو يسمى التتراسكلين طويل المفعول لمدة 6 أيام على مدار كل يومين جرعة. وأيضا هناك جرعة يستشير بها الطبيب الذي هي الجرعة السنوية للالتهاب الرئوي، هي تحصين الأغنام عند الشراء. بعد ذلك ننتقل إلى العلاج الطبيعي الذي هو في الصحراء. يبقى إثبات العلاج الطبيعي للصحراء هو نبات يسمى هرمل ذو طعم مرير يستخدم في نقعه في المياه لدى الأغنام، وهذه الثمرة تكون في الصحراء تسمى هرمل إذا كانت متوفرة عندك. طيب اللي مش متوفرة عنده هذه الثمرة التي تسمى هرمل ينتقل إلى العلاج الثاني اللي هو الفلفل الأسود. أكيد هو موجود في كل بيت، وما فيش بيت يخلى منه على مستوى العالم. الفلفل الأسود يعتبر يعني شيء طبيعي جدا لعلاج الكحة والسعال لدى الأغنام، طبيعي جدا. أن تضع منه في الماء كميات
للشراب لدى الخرفان. وذلك الفلفل الأسود يقوي المناعة لدى الخرفان ويعالج هذه الحشرة وهذه البكتيريا داخل القصبة الهوائية لدى الخرفان، وإن شاء الله يكون في علاج بالفلفل الأسود. وهذا نهاية الفيديو، ونرجو لأول مرة يسمعونا في القناة اشتركوا في القناة تشجيعا لنا ليصلكم كل جديد. لايك، أحلى لايك كده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.